السلام علينا وعلى عباد الله صالحين صالحين صالحين. السلام علينا وعلى عباد الله صالحين صالحين صالحين. بسم الله الذي لا إله إلا هو، بسم الله والحمد لله. اللهم زدني علما ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني، وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذره. السلام علينا وعلى عباد الله صالحين صالحين صالحين. السلام علينا وعلى عباد الله صالحين صالحين صالحين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا